ما خلاتنيش نمشي مرتاح، راه كنت كندور وعقلي معاها صافي. شوف شوف شوف، اسمع اسمع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الخوت، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. فيديو جديد جبناكم عاوتاني لواحد المحل، صراحة فايت جيت له شي جوج مرات، شحال هادي ما جيت ليه. المهم ندخلو نكتشفو شنو غادي نلقاو فيه ان شاء الله، واش غنلقاو فيه شي لعيبات زوينين ولا. Hallo. Goedemiddag. Goedemiddag. كاين هادشي ديال ال cuir هنايا، انتي cuir كتحس به، والله الا كتحس به cuir. الجاكيطه كي دايرة هادي واعرة. شوف شوف، كاين الدراري دابا مبليين بال cuir، هادو ديال صحاب الماطر عاوتاني. جاكيطات البنات، manteau زوينة داير 19.5. هادشي الالعاب ديال الدراري الصغار. الصراحة شحال هادي ما جيت لهاد المحلات. شي الحوايج خص يكون عندك الخاطر باش تبقى تقلب فيهم. السراول هنا الكيطمة او الكولونات ديال l'entraînement، شتيهم كولونات ديال الرياضة او بيكالات، شتيهم بحال دابا هذا سخون، هذا زوين، هو هذا بالنسبة للبرد. هادو الخدمة، هادو صاني شي شركة كان جداد، السراول ديالهم. يا ما جاكيطة ديال سميتو ديال ياماها زوينة. هنا عاوتاني السبرديلات الصبابط 45 بزاف اصاحبي. بعض المرات كيديروا شي اثمنه هما هنايا ما كيحشموش والله. عند الصباط بالبيدالات ديالو باقيين لاصقين فيه، دايرين له 17.5. شيمانو انا ضاربني شي شوية ديال البرد، ماشي شي شوية، ضاربني بزاف البرد. راه حنا كلشي كردوه شوية. صحاب ديال الكور والله الدراري اللي كيلعبوا كور. هادو les combis ديال صحاب العمان. هنا عاوتاني دايرين لهم هادوك les rollers، les skates. شوف هنا عاوتاني الصيكان. خصني شي sac بحال هذا فين نبدا نهز القص الاقصوص، فهمتوني؟ الجو غيبدا يزيان من اورونس زوين. هذا نهز فيه الاقصوص ونحطو في البيكالا. اورونس. زوينة. بلاتي نشوف نلقى شي واحد اخر ما احسن. هذا كبير، هذا هو كبير. هادي جوج ونص. هادي فراشة مثلا تجي وتفرش في الارض وتجلس. الاكثر انا كنبغي ندي كرسي احسن، فهمتي؟ كيعجبني ندي كرسي. شنو هذا ال sac؟ ما عرف ديالاش، عملاق. واحد اخر. واش هاد الصيكان؟ كامل هاد الصيكان زوينين. شوف ديال صحاب السفر شحال دايرين له؟ 9.5. هذا الحمام تا هو زوين، هذا تا هو زوين، هذا زوين. بقى تهز فيه القص، والله لا زوينة، جديد خير. ولكن هذا ديال غادي لشي بلاصة مسافر، ماشي خارج تريبي، فهمتي؟ انا باغي غير نبقى نخرج. العجب هذا ما كيدخلش الماء، مضاد للماء. شحال ديال الصيكان؟ هاد ال sac هذا اونيل زوين، بقي جديدة، فيه بيفان، شتي فيه بيفان هنا بلاي 3 اورو ديال البرت هاين، ديال واحد ال supermarché. ال supermarché عندنا سميتو البرت هاين، زوين ديال البنات. ضروري تلقى شي حاجة زوينة. طبعا ندي غير هذا. مع الكريسيات اللي قلت لكم عليهم. أوه كراسي عندي الصراحة. هنا كاينين les fiets. كاينه واحد الرايس فيتس، هادشي كي دايرة هاي واعرة ولكن غالية، 250 rose. وكاين راه بيكالاس rose من les marques الواعرين. او فيها الروايد كاربون، فيها تمام مزيان 250. والله لا فيها تمام مزيان. Very, very good. Yeah, more if it's good. هادشي هادي راه رخيصة بهاد الثمن اصاحبي، 250. اوه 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 لا بيكالا. بيكالا باطلة صاحبي. كربون اصاحبي. دابا هذا شي واحد جابها اليوم هنا. بيكالا واعرة هادي بيكالا هاربة بزاف. ناري جاتني على غفلة صاحبي. شي دابا هادي هوتال، هادي ب250 راه باطلة. هادي تقدر تعطيهم 200 يبيعوها لك، تقول لهم 200 يبيعوها لك. لقيت هذا تا هو ديال بيكالا تا هو زوين، داير له 22 ونص، الثمن فيه زوين. هادي هادشي باقي ضاربني البرد والله الا باقي. هادي مني كانوا الناس كيخدموا بالخرائط، وكاين اللي مازال كيخدم بالخرائط، عنده المتعة في هذوك الخرائط، كيلصق هاد البياسه في بيكالاشا تيبقى يستعمل الخريطة. ابيس زواون هاد ماغنوم، ماشي ابيس، ماغنوم تا من les marques صحاح. Maar het wel goede. التليفون ما شنو هو هذا؟ 75 اورو ما عرفت. هما بعض المرات هاد المحل هما وكانتهم كاين شي حوايج كيغليو فيهم وكاين شي حوايج كيرخصوا فيهم، ما كتفهم والو. شحال هذيك البيكالا اللي وريتكم قبيلة هذيك مرخصينها صراحة. كلشي تقدر تلقاه في هاد المحل. تا هما جوانط ميشلان، جوانط ديال تويوتا جايبينهم. عرفتي هاد الكحبه هادي بعض المرات كتوقع ما كتبقاش، ما نبقاش نكحب، كتجيني في جوج حالات، اما مني تنبدا نصور او اما مني كنكون حدا الناس كتكون الدنيا عامرة. هادي هي كتشدني هاد الكحبه تنبقى نكحب. انا عاوتاني هادشي ديال الديكورات بزاف عندهم. زوينين هاد الديكورات واخا بلاستيك كيبانو زوينين. هادو تا هما هادشي ديال الديكورات الصراحة خص يكون عندك الخاطر تبقى تقلب فيه ما يدار. هذا تا هي زوينة هادي خيرة، ها هي غالية 3 ونص. دابا المشكل قلت لكم كاين شي حوايج كيغليوهم وكاين شي وحدين شي حوايج رخاص. الكيسان ملايين ديال الكيسان. هنا كاين هادشي ديال المواعن البرقان موجود عندهم هنا. شوف هاد القريعة. قريعة زمان نقاية من الداخل. والله الا نقية من الداخل. المهم الجولة خوت كانت خفيفة ظريفة، هذا ما كان الصراحة. ما خديت شي حاجة أخرى، خديت هاد اللعيبة هادي. أنا مني شفت هذيك البيكالا خربقات ليا ال mémoire ديال الدماغ ديالي. شحال من واحد دابا راه غيشوفها غيقول لي بيكالا ما كنتيش تزقلها، بيكالا واعرة واعرة ما شاء الله. ثاني هاد الفيترينات كيديروا فيهم هذاك الشيء، إما تيكون نادر إما تيكون عنده واحد القيمة أو عنده واحد الثمن اللي مرتفع. بحال دابا هاد السيارة دايرين لها 35 أورو، كاين اللي كيبغيهم هاد الطوموبيلات، هادي دايرين لها 17 ونص. شي تجي هنا تقلب تلقى شي تحفة زوينة. شوف هذا شي دواء قديم، هذا الشيء هذا شي قديم بزاف. المهم الخوت راه عاودت رجعت هاد البيكالا، حيت راه بحال ما بغاش تسرط ليا نمشي ونخلي هاد البيكالا هنايا. راه كنقول لكم ال matériel اللي في هاد البيكالا راه كامل كامل ال matériel. ها انتم السلام شي بيكالا ما خلاتنيش نمشي مرتاح، راه كنت كندور وعقلي معاها صافي. شوف شوف اسمع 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 اسمع، كلشي carbone، full carbone. دابا راه هضرت مع ديك السيدة، قلت لها الا كان ممكن. Hallo. Meneer, zeg het eens. Is ik koop voor 200 euro, is goed? 200 euro? Ja. Ik altijd, ik kom hier voor een fiets. Ja, dat zegt niks, maar 200 euro. Neem hem gelijk mee? Ja. Ja, dat is goed. Oké, is goed. صافي خلى لي 200 شي. Je moet alleen trappers kopen, hè. Dat is een sportfiets. المهم الخوت خديتها ب 200، كتابت لينا ب 200. بيكالا تستاهل صراحة. الو فينا خراخ. المهم خدينا يوم جميل. Yes, goed hè. Ja, fijn. Dank je wel hè. Doei. دابا نشوفوا الركبة ديالها كي دايرة. بسم الله. أوه يا سلام يا سلام، خصنا نرجعو بقوة. نحطها دابا، نصورها دابا دابا دابا، نحطها غنصورها. Minimal غتجيب ليا واحد 800 900 الاورو. انا عارف هاد النوع ديال البيكالات هنايا شنو ساوي. المهم انا ما غاديش نبيعها دابا، خلي حتى نفكر فيها. المهم غنحلو البيكالا الطوموبيل باش نخشيها اللور. المهم الخوت لقيتوني يلاه وصلت. دابا نهبطو البيكالا ديالنا. عرفتي راه خفيفة بزاف. شتي كي نفعتني دابا الطوموبيله خشيتها فيها هكا، خصني نبدل لها غير هذا. هذا ما عجبنيش، هو اللي فيها عيان، غير هذا اللي فيها عيان. اما كلشي ما شاء الله فيها ماضي. هاتي واحد البياسه لقيتها قبيل ديال التليفون، فين هي؟ ها هي شنو ديال الكواد زوينة. اوب. طلعت الفوق. دابا عرفتي شنو غندير؟ غنهزها ونطلع. جيت نهبطو صدقت نطلعو وغنبقى نساينو تما 3 شهور. صافي نهزها ونطلعها. مولاها كان محافظ على هادشي، خصها غير واحد شوية ديال ال cleaning، شوية nettoyage. شحال هادي ما جيت للكراج، كنت عيان شي شوية. بسم الله بسم الله، توكلنا على الله. هاد الكورتينه هادي زوينة وانا حاطها تما. هاد الكورتينه زوينة، غتنيطويه تقاد كتباع بالزربه. هادي الدبابة ديالي، واه هادو جبت ليها الفرانات ونسيتهم في الدار، ما هزيتهمش. قبيلة كنشوف فيهم ونسيتهم، ما الا نسيتهم. عرفتي vraiment كاين البرد. هذا مزيان، شتي درتو بدا كيحيد الكحوليه. داك الاولاني فيها الريحة اللي زوينة. المهم الخوت كي شفتو جيت جبت البيكالا اللي خديت déjà، ضربت ليها مسيحه خفيفة ظريفة. دابا لقيتوني راه حطيتها برا، غنوريكم l'état ديالها كي خرجت. Voilà، دابا غادي نضرب ليها واحد التصاورات زوينين وغنحطها ان شاء الله. نتمناو تجيب شي ثمن مزيان كما نقولوا، نربحوا فيها شي شوية ديال الفلوس. هذا ما كان. المهم الخوت، شكرا شكرا ديما على المشاهدة، وشكرا على الدعم ديالكم المستمر. واعتذر الايام الاخيرة ما بقيتش كنحط فيديوهات كثار لحقاش كنت عيان شي شويه، وان شاء الله غادي نرجعوا لكم بقوه. وتهلاو ليا في راسكم، ونشوفكم ان شاء الله في فيديو الجاي. ما تنساوش ديروا like واشتركوا في القناة ودخلوا عندي الانستغرام. خليوا لي الرأي ديالكم في التعليقات، قولوا لي كيف جاكم الفيديو.